ما زلنا نتجول في المدن والقرى الإيطالية. هذه اللي يسمونها بورتوفينو بعد لاسبنزا. هالمدينة هاي أي عبارة عن لسان في البحر، مثل زوجين صيني. هنا سبيتا سبيتا الفال لكم إن شاء الله. بعد ما أنجبوا 3 أطفال قرروا يتزوجون كفالة. هذه هي بورتوفينو، شوفوا القلاع اللي فوق. هذه هي بورتوفينو. هذه بعد لاسنزا، لا لاسبيزا، تقريبا 6-7 كيلومتر كذا، مدن متصلة ببعض. ذكرتني بالصور المتحركة ببيوت الرسوم، نفس الشيء. مدينة صغيرة جدا، من ضمن ال مثل ما قلت لكم، من ضمن الريفيرا الإيطالية، وتمر عليهم مدينة تمر عليهم المدينة اللي تستاهل انك تصور فيها وتنزل تصور فيها. نقرأ عنهم، دائما نقرأ عنهم في النت وأعلم عليهم. هذا يحييكم، كنت تأكلون سمك. بورتوفينو إيطاليا، من بعيد الصورة أشمل وأعم وأحلى. هم يسمون البحر المحاذي للشاطئ البحر الإيغوري، لهم اسم خاص. هاي القلعة في رأس اللسان. مدخل المدينة، مدخل القلعة. مرتبين الأمور، مرتبين الورد، بورتوفينو شمال غرب إيطاليا. سواء من هالناحية هاي أقرب. بدأت الدنيا تمطر. بورتوفينو شمال غرب إيطاليا. يلتقطون الصور التذكارية.